هيكلمنا عن حدود تاني بس. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. لغايه ما تجهز السلايد مره ثانيه وثالثه الحقيقه بشكر استاذ الدكتور احمد بليدي، الدكتوره ايمان نصر على المجهود وعلى التنظيم وعلى التدريس وعلى كل حاجه الحقيقه. يعني دكتور احمد فعلا امير القلوب، يعني حقيقه يعني لقب تستحق الدكتور احمد يعني، ودايما ان شاء الله يا رب نهديك بكل حاجه حلوه ان شاء الله. طيب انا ربع ساعه ان شاء الله. في الاول بشكر المنصه الاستاذ الدكتور البحر، الاستاذ الدكتور عبد اسماعيل، الاستاذ الدكتور عماد سلامه، الاستاذ الدكتور جمال الاكرام، واسمحوا لي ان انا اعمل ريزوميه كلينيكال سريع على الابروتش بتاع الكف في التشيلدرن والادوليسنس. يمكن هنتكلم على حاجات كتير، كل واحده في سلايد او في اثنين، عشان نقول ان الديفينيشن الحقيقه ده اكسبلوزيف اكسبيريشن الكف، وحقيقه له نورمال بروتكتيف ميكانيزم ربنا سبحانه الله وتعالى اداه عشان نخلص من فورين ماتيريال او من حاجه قد تكون مؤلمه للشخص سواء التشايلد او الادolescent. في الاول هيحصل ان الطفل دوت او الادolescent هيعمل انسبيريشن 2.5 لتر اوف اير. هيحصل بعض الكاسكيدز زي الابيجلوتس هيقفل والفوكال كورد هتقفل بسرعه جامد جدا عشان تعمل انترابنج للاير جوه اللنج. هيحصل ان الابدومينال ماسلز هتبدا هي كمان تشارك وتعمل فورسفul كونتراكشن. الانتركوستال ماسل بتحصلها وتبدا هي كمان تكونتراكت فورسفل عشان في الاخر الفوكال كورد والابيجلوتس يفتح مره واحده ويطلع الاير بسرعه من 75 الى 100 مايل في الساعه. من 75 الى 100 مايل في الساعه. ده يمكن الدياجرام اللي بيبين المراحل ديت. له اهميه في كف؟ له 4 حاجات مهمه. هو ديفنس ميكانيزم زي ما قلنا، وده حاجه ناتشرال ربنا اداها للشخص عشان يقدر يحاول ان هو يتخلص من حاجه قد تكون مؤذيه. يمكن اداها للشيلدرن، اداها للادوليسنس، اداها لليانج ادلت، ولكن يمكن حرم منها الاولد ايج شويه عشان الويك ابدومينال ماسلز والويك ماسلز بصفه عامه. ليها كومبليكيشن عشان الفورسز بتاعتها دي كتير هنتعرض لها حالا دلوقتي. قد يكون في السيمتوم بتاع الديزيز ده موجود، والاهم هو هيعمل سبريدنج للانفكشن عن طريق الدروبلتس اللي بتطلع ديت من بكتيريا المننجايتس لتشيكن بوكس لانفلونزا لميزل لوبينج كاف. طيب لما هم يقسموها 3 مراحل. اكيوت اقل من 3 اسابيع، سب اكيوت من 3 ل 8 اسابيع، والكرونيك كاف اكثر من 8 اسابيع. يمكن هنا بنتعرض بسرعه للكومن كوزز اوف اكيوت كاف، يجي على راسها الابر ريسبيراتوري انفكشن، الكومن كولد او اكيوت بكتيريا ساينوسايتس، النمونيا والبرونكيولايتس. السب اكيوت يمكن يجي البوست انفكشس بيرتاسس المايكوبلازما، ويتربع الازمه على التوب كوزز اوف كرونيك كاف الشيلدرن اند ادوليسنس. وفي الاخر شايفين طبعا السموكينج، ويقصد بها طبعا الادوليسنس نتمنى مش الشيلدرن. طيب الاكيوت كاف ديت ليها ديفرنشال دايجنوز. ممكن تكون ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن سواء فيروس ساينوسايتس او بيرتاسس، ممكن نيمونيا، ممكن ليفت فنتريكولار فيلير او فورين بوش. ايه هي الريد فلاجز اللي لو حصل ان انا سمعتها اخاف واحط ايدي على قلبي وابدا افكر بالراحه؟ لو حصل هيموبسيس، لو ابتدى العيان يدخل في بريسنس، فيفر، تشست بين او ويت لوس. طب هل في ساينس معينه تخليني اطلب اكس راي؟ هل كل كف هنعمل لها اكس راي؟ لا. في بعض الساينس اللي انا لو شفتها او سمعتها لابد ان انا اطلب اكس راي بسرعه
من تاكيبنيا لساينوزس لداركس اون بركشن لبرونكال بيزنس او الكاردس. طب لو جينا للسب اكيوت كاف بوست انفكشس ممكن تبدا باكيوت ريسبيراتوري تراكت انفكشن مش كومبليكيتد بنيمونيا، يعني ما فيهاش اكس راي حاجه وبيحصل لها ريزولفنج وزاره تريتمنت. الساينوسايتس والاسما ممكن يكونوا موجودين. الكرونيك كاف ما ننساش البوست نيزل تريب، ما ننساش الاسما كاف فيريانت اسما والجيرد وليس الجيرج. طيب بعض النقط المهمه ان انا لو اديت 5 دقائق لكل عيان عندي عشان اسمع هو هيقول ايه، انا اتوقع او اتخيل ان انا قد اوصل الى تشخيص ب 70 الى 80% من الحالات. لو اديت بس الفرصه اني اسمع، هسال على الانست هل هي ريسنت ولا لونج ستاندنج، هسال على الديوريشن هل هي كرونيك، افكر في البرتاسس الميد داي كورس اللي ابتدت ترجع تاني للاسف مش كده برضه، تي بي، فورين بودي، ازمه، برونكيكسس. هل الكاركتر لو سالت الام وهي قاعده قدامي الكاركتر بتاع الكح عامل ازاي؟ هتحاول تخليني اروح في اتجاه معين قد يساعدني. هل هي براسي يعني فيها بريشر على التراكيه؟ هل هي هولو او موبايل؟ تكون تيك او تكون فوكال كورد ديسفانكشن؟ هل هي باركي زي اللارنجايتس والاكيوت ايبيجلوتايتس؟ هل هي دراي زي الجرد او زي الاستاكاتو في الاتيبيكال او انفكشن؟ هل هي النوكتورنال؟ هل بتزيد بالليل؟ لازم افكر واولسو ايرلي مورنينج تقول لي هو طول النهار بيلعب ما عندوش اي حاجه خالص، بالليل ما بيبطلش يكح ويجي على الفجر ويبدا يكح تاني. هل هي ليها بريسبيتيتنج فاكتور؟ هل في حاجه معينه لما بتحصل الطفل ده بيبدا يكح؟ هل هي ريليتد لحاجه الرجي؟ هل هي اسماتيك؟ هل هو داست؟ هل هو اكسرسايز؟ هل هو دراج؟ طب ايه اللي بيحسنها؟ هل مثلا الشورت اكتنج بيتا اجونست او اذر ريليفر عشان افكر برضه في الاسما؟ طب لو في سبيوتم هل السبيوتم ده موجود ولا لا؟ واذا كان موجود الكلر والفوليوم والكونسستنسي والباترن لازم افكر في انفكشن في برونكيكتس كمان. طيب هل هناك هيبوثيسيس لو كان موجود فوليوم كونسستنسي والكلر بتاعه هل معاها بعض الاسوسيشن الكاف ديت ولا هي مجرد كاف؟ هل معاها ويزز؟ هل معاها تشست بين؟ هل معاها هورسنس اوف فايت او بوستيريور نيزل؟ لما جم يفكروا في الفيزيكال اكزامينيشن ربطوا كل حاجه بالجنرال كونديشن عشان اشوف الاساس والسيفيريتي بتاعت الريسبيراتوري ديستريس، اشوف الفايتال ساينز عشان لو في فيفر افكر في انفكشن تاكيكارديا او تابيك او تاكيبنيا او بارسس بارادوكسس في الازمه، ابص على الفارنكس لو في اريسيما او جوبل ستون او في ابيرنس بتاع البوستيريور ميوكوزا درينج افكر في البوستيريور نيزل دريب، لو في تشيست هايبر انفليتد ممكن افكر في acute bronchiolitis او chronic disease، لو في كريبيتيشن ممكن افكر في نيمونيا. طيب الكارديوفاسكولار سيستم يمكن اكثر في الادلت شويه والادوليسنت الكبار شويه، لو في اكزيما، لو في ترانسفيرس نيزل كريز او انجكتد كونجكتيفا افكر في الساينس، ادور على بقيه الساينس اوف اتوبيك ديزيز، لو في ليمفادينوباثي اتجه ناحيه الانفكشن. هل كل عيان انا مضطر اعمل له دايجنوستيك تيست عشان اشخص الكف؟ احنا قلنا لا. حقيقه في بعض الحالات الكلينيكال الهيستوري لشرح حاجه، الكلينيكال اكزامينيشن هتديني اتو اكتر، وبعض الحاجات قد تكون محتاجه اكس راي او سي تي سكان. اللاب فانكشن تيست يمكن اكتر في الازمه، واللاب تيست عشان لو في بكتيريا انفكشن. الكومبليكيشنز قلنا حقيقه الكاف ديت ممكن تعمل كاف سيندروم سندروم، فتيجي وانسومنيا مش قادر ينام، مش قادر حتى يوم الصبح مش قادر يروح المدرسه، داخل المدرسه بقى نايم في الفصل، كل حاجه بتتلخبط من الكاف ديت، قد تصل الى فراكشن اوف ذا ريبس من كتر ما الكحه جامده. احنا قايلين الكاف هتطلع بسرعه 100 مايل في الساعه، عربيه ماشيه على 100 مايل في الساعه. ممكن يدخل في النوم الانتستينال او النيموثوركس، ممكن يحصل ايفن ريكتال بريس او هيرنيا مع السبريدنج بتاع الانفكشن. طب لو جينا للتريتمنت، هل كل حاله كف انا لازم ادي انتي بايوتكس؟ اوف كورس. في حالات هتحتاج انتي بايوتكس، في حالات
ميديكيشن، في وات از كولد سيلف تريتمنت اللي احنا بنرجع تاني، مش بقول هوميوثيرابي وما نديش علاج، لكن في بعض الحاجات بتعمل ريليف للكف. حقيقه لو قلنا الانتي هيستامينيك ميديكيشن ممكن يساعد الكف ويبقى ديكونجستنت، ممكن بعض الدراجز بتبقى حقيقه في علاج، ودي هتنفعني اكتر في علاج الالرجي والبوست نيجر ديشارج. يمكن لو هو اسماتيك، احنا سمعنا امبارح محاضره الدكتور ثروت والدكتوره ايمان على الانهيل والكورتيكوستيرويد. دكتور احمد الدليدي امبارح اشار الى الفرق ما بين الانهيل عن طريق اللوزوفيتا والنيبولايزر. كلها حاجات مفتوحه وبتختلف من طفل لطفل ومن حاله لحاله. ما اقدرش اقول الحاله دي لازم نمشي على العلاج ده، كل حاله ولها التفصيل بتاعها. انتي بايوتيك لو في بكتيريا انفكشن. حقيقه الاسيد بلوكر بينفع قوي لو انا شايف ان الكف ديت جايه اساسا نتيجه الجاستروفيال ريفلكس ديزيز، وده بيساعد جدا ان هو يحاول ان هو يصلح الكف ده. بعض الحالات ودي كومن يمكن اليومين دول، وحضراتكم اكيد في الكلينيكال براكتس بتاعكم في البرايفت براكتس بتاعكم شايفين الكحه اللي ما بتخفش اليومين دول. بتعمل كل حاجه ما بتخفش، في الاخر قد تضطر ان انت تدي كف سبريسنت عشان ترحم العيان دوت من الكحه دي او ترحم الاهل بذور الكحه. امال ايه السلف تريتمنت؟ السلف تريتمنت هو حقيقه الكف اللي اساسا سببها فيروس وما بتتعالجش بانتي بايوتكس، ولكن في بعض الحاجات ممكن تحسنها شويه. دي كونجستن سبراي عشان يعمل انلوك للنوز. علي الطفل على المخده بتاعته عشان تريحه شويه، يقدر ينام شويه لو في برونكوسباز. هنستخدم بعض الكاب دروب عشان نعمل سوزن للثروت شويه. هنبعد عن كل ما هو ايه. الدكتور احمد الدليدي امبارح في محاضرته قال الاب اللي بيدخن في البيت دوت يبقى حيوان. فعلا هو قال كده امبارح. حقيقه ما ينفعش ان يبقى فيه انت وطفل موجود في البيت. ضر نفسك بره، ما تضرش اهل البيت. طيب حقيقه الجارد سولت ووتر بيساعد ان هو بيشيل الميوكس. حقيقه خلي الطفل ده هيدريت طول الوقت، خليه يشرب ميه كتير. مش لازم يبقى كميات كبيره، لا انا بقول كميات صغيره على فترات متقاربه. بنشوف احنا كل حد بيجي هنا او في الاجانب اللي بيزوروا او حتى بره ماشي بازازه الميه جنبه، كل شويه بياخد بق ويسيبها تاني. هو مش لازم بلوك بلوك يخلصها كلها، بق ويسيب بق ويسيب. بيحاولوا ان هو يزودوا الهاني او الجنجر على الهوت سيك عشان يعمل ريليفنج للكف. امال ايه القصه بتاعت الاي في ليفز؟ هل هي فعلا لها دور؟ هي بالعنوان باك تو نيتشر. ايه هم دول؟ الاي في ليف هي مجموعه ايفرجرين اللي هي النباتات المتصلبه. الساينتفك نيم بتاعها اسمها فيديرا هيريكس، ودي فعلا كانت اساسا للديكوريشن والميديكال بلانت. لها اشكال مختلفه كتيره، اكثر من 150 ديفرنت سبيشيز لقوهم موجودين. وهل هم فعلا لهم دور في الكحه؟ يس. تعالوا نشوف دورهم ايه. لهم تريبل افكت الاي في ليفز دولت في اي كبسيره. هو سكريتوليتيك، هيقلل الفيسكوس بتاعت الميوكس وله سبيكترال اكشن. هو برونكيوليتيك، فبالتالي هيعمل امبروفمنت لللنج فانكشن. هو بيعمل كاف ريليف، وبالتالي هيقلل الكاف ديت، مش هيوقفها لكن هيحاول ان هو يخلي الميوكس يبقى اقوى. هل هو له افيكاسي؟ يس. بعد 7 ايام من العلاج لقوا ان 95% من الاطفال والشباب اللي اخذوا الدراي اي في ليفز كان عندهم امبروفمنت في السيمبتومز بتاعتهم. هل هو سيف؟ يس. السيفتي مارجن بتاعته وصلت ل 97 الى 98%. السايد افكت ما تعدتش 2%. طب وات اباوت اتس يوز ان تشيلدرن؟ ات از سيف ان تشيلدرن. ولو حضراتكم شايفين لقوا ان 99% من استخدام الحاجات دي بيبقى سيف في الاطفال لو السايد افكت بتاعتها لا تتعدى 0.2%. It is safe. We have to return back to nature. We have to give some time to hear the mother or the father or the family. We have to listen. We have to listen. We have to listen. And thank you so much.
طبعا التزمت بالوقت. ده اكيد مظبوط في الوقت التايم بالظبط. طبعا بنشكر استاذنا الكبير الاستاذ الدكتور محمد البربري استاذ طب الاطفال وكليه طب جامعه عين شمس. وطبعا قبل ما اقدم السوبر ستار اللي جاي طبعا من شباب الاطباء الصاعد طبعا لازم اشكر استاذي الاستاذ الدكتور احمد البديدي رئيس المؤتمر ونجم نجوم طب الاطفال في مصر والعالم العربي طبعا الدكتور ايمن ناصر على المؤتمر الرائع والاتندنس والحضور والمؤتمر البرستيجيوس فعلا البرستيجيوس. ودلوقتي جه الدور على الصاعد الواعد المتألق دائما الاستاذ الدكتور احمد جمال سامي. طبعا احمد من الناس والشخصيات اللي في الفتره الجايه